فيها ابو تريكه بيلعب حلها بعيده قوي، دي عايزه رفعه، دي عايزه رفعه. يا نهار ابيض يا نهار ابيض يا شريف عبد الفضيل، يخرب عقلك يا راجل، ايه ده؟ ايه المدفع ده؟ ايه الصاروخ ده؟ ايه اللي انت عملته ده؟ تسديده ايه؟ منتهى القوه، منتهى العظمه، منتهى الاتقان، روعه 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 روع.